هي اللي كتساعد الهرمون ديال حتى واحد الماده سميتها تيتراسيكلين. كنصحش بها الا كان المرض، دير الدواء ديريكت، ما تنفعش لا. حنا كان الخدمه كديرها 3 ايام ولا 4 ايام في السيمانه. شوفوا من بعد نديروا ليه درس بوحدو ان شاء الله باش نديروا الهرمونات واش نقدموهم مع الشيه. وكيبغي غير يبيع الفراخ باش كيبانوا هايجين وهذا، ولكن الطير راه كيسهل. بغى يدير، الا بغيتي دير مثلا النيجير، دير كاع البيريلا مع النيجير ماشي مشكل. الطريقه انا غنوريها لكم الا بانت لكم. انا المهم غنحاول. اللي بغى يدير النيجير يديرو ماشي مشكل. درتي انه الا بغيتي على قبل الطير باش يهضر. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المخلوقين، أما بعد. السلام عليكم خوتي المواليع. درس اليوم الوقاية من البرد وكيفية تقديم هرمون تستوستيرون الطيور المغردة. وتابعوني إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. كيفية تقديم هاد الوقاية من البرد. والميكروبات والبكتيريا والتهاب الحنجرة، القصبة الهوائية، والوقاية من البرد. هذا الحامض كيليق الوقاية من البرد. التهاب الحنجرة الهوائية. المهم الطريقة هي هذه بعدا نوريكم باش ما اللي بغى يعصر بشي طريقة. على المهم كنوريكم الطريقة بعدا. انا كنديرها هي باش كنخدم. اللي عنده الماكينة بغى يعصر بها ولا شي حاجة راه هي هذه الطريقة. بسم الله. المهم هو المشاركة، هادشي اللي كيقولوا. كنجيبو كنديرو شي فصوص ديال الثومه. كنديرو مثلا بحال دابا هادي طرون لاروب، كنديرو 5 ديال الفصوص ديال الثومه بهاد الطريقه. 5 ديال الفصوص ديال الثومه بهاد الطريقه. طريف ديال العود ولا المهم يتهرسوا. ديال الطريقه باش كتلقاهم في. الا كان عندك مثلا طيبتي الماء افضل. لا طيبتي الماء ولحتيهم فيه، غليتيه ولحتيهم فيه، غير يبرد تقدموا للفراخ. اما بالنسبه لا درتي ليه بهذه الطريقه هذه، درتيه في طرو ربع مثلا ديال الماء، يطرو ربع ديال الماء، صافي كتسنى واحد 3 سوايع حتى 6 سوايع عاد تقدموا للفراخ باش يطلق، باش ديك الثومه كتطلق. المهم الطريقه راه مفيده بالنسبه للوقايه من البرد في فصل الشتاء. والوقايه بالنسبه لالتهاب الحنجره، التهاب الامعاء، الكوكسيديا، كوكسيديوس والتريكومونوس، داكشي كله كيليق ليه الوقايه منه. وهذه هي الطريقه.
هذه الوقايه، ما كنهضروش على الدواء. هذه هي الوقايه من البرد باش نكونوا واضحين. والثومه راه ماشي سهله، هي راه كتحفز الطيور، حتى هي فيها كتحفز الطيور، كدير باش كتكونوا الهرمونات ديال التستوستيرون. داكشي انا علاش دخلتها في الدرس هذا. المهم الطريقه هي هذه مثلا، وكتشد هذاك، ها هو كنشدوه ونخويه في القرعه ديالنا، ونقدموا للطيور من بعد 3 ساعات او 6 ساعات. كما قلنا هو راه كيحفز الهرمونات التستوستيرون عند الطيور، وكيقيهم من البرد، والوقايه من بعض الامراض، من الكوكسيديا ومن التريكومونوس، كوكسيديوس تريكومونوس، التهاب الحنجره. قدموا للطيور مخير. وغادي نوريكم ان شاء الله كيفاش نقدموا الهرمونات للطيور من اجل التحفيز، من اجل التستوستيرون الطيور. كيفاش نقدموه؟ نديرو مثلا شويه الشيا، نديرو الشيا، نقد ندير بيريلا، شويه البيريلا، نقد ندير النيجير والشيا والبيريلا، ماشي مشكل. اللي بغيت نديرهم ب3 وما نديرهم ب3. وغادي نجيب الطريقه هي هذه. نحيد عليا هذا الكاس. الطريقه هي هذه. اللي عنده بسم الله، بسم الله. نقدموا للطيور. هذه درناهم مثلا ب3، درنا الشيا والبيريلا والنيجير. نعطيوه للطائر. هذا راه خليوي تا هو، يلا كندريسيو فيه الى سخروا الله راه ديال القلعه. نوريكم وحده اخرى حيت بانت لي هاد اللعيبه بحال. ندير المقص. سمحوا لي، انا مولف كندير المقص، وبغيت انا ندير فيها الطريقه اللي كندير انا هي المقص. في الحقيقه كنخدمش انايا بالموس، وسمحوا لي الحقيقه الانسان الولاعه كتبغي التواضع. الانسان مولف كتخدم بالمقص، خدم بالمقص، ماشي حيت باغي توري للمواليع دير الموس. هذا هو الجزاء ديالي. في الحقيقه ما نجحت ليا، وانما كنخدم انا بالمقص. وانا نكون صريح معاكم، نتوما خوتي وصحابي، الحمد لله حنا راه فاميله وحده. حنا غنبداو هذا. بسم الله. قلنا شويه النيجير، اللي بغى يخدم بالنيجير بوحدو يخدم الشيا، اللي بغى يخدم بيريلا يخدم. المهم حنا غنديرهم 3. وهذه هي الطريقه حنا غادي نديروها. انتم غتعرفوا بالله بالمقص. هل من انتم الخوت، ها هي، حنا من تواضع لله رفعه. وهي في حقيقه هاد الولاعه تواضع. بكري راه كانوا الناس ليهم شان، وكيجيو كيبرك قدام الكاس جوا. المهم هذه هي الطريقه.
الرحمن الرحيم. كيفية تقديم هاد شي طريقة. على المهم كنوريكم اللي عنده الماكينة بغى يعصر بها ولا شي حاجة، راه هي هادي الطريقة. كان عندك مثلا طيبتي الماء، فضل تسنى واحد 3 سوايع حتى 6 سوايع عاد تقدم. المهم الطريقة راه مفيدة بالنسبة لالتهاب الحنجرة. الطيور كدير باش كتكونوا الهرمونات ديال التصائر. هذا راه خليوي حتى هو. مولف كندير المقص، بغيت انا ندير فيها طريقة الانسان الولاعة كتبغي التواضع. اللي بغى يخدم بيريلا يخدم. المهم حنا غنديرهم بثلاث جميع.